يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم
Subhanal hayyil qayyum Subhanal hayyil ladzi la yamut Subhanallahil azim wa bihamdihi Subuhun Quddusur Rabbul Malaikati Warruh Subhana Rabbiyal Aliyyil A'la Subhanahu wa ta'ala Subhanal Qaimid Daim Subhanal Hayyil Qayyum Subhanal hayyil ladzi la yamut Subhanallahil azim wa bihamdihi Subuhun Quddusur Rabbul Malaikati Warruh Subhana Rabbiyal Aliyyil A'la Subhanahu wa ta'ala Subhanal Qaimid Daim Subhanal Hayyil Qayyum Subhanal hayyil ladzi la yamut Subhanallahil azim wa bihamdihi Subuhun Quddusur Rabbul Malaikati Warruh Subhana Rabbiyal Aliyyil A'la Subhanahu wa ta'ala Subhanal Qaimid Daim Subhanal hayyil qayyum Subhanal hayyil ladzi la yamut Subhanallahil azim wa bihamdihi Subuhun Quddusur Rabbul Malaikati Warruh Subhana Rabbiyal Aliyyil A'la Subhanahu wa ta'ala Subhanal Qaimid Daim Subhanal hayyil qayyum Subhanal hayyil ladzi la yamut Subhanallahil azim wa bihamdihi Subuhun Quddusur Rabbul Malaikati Warruh Subhana Rabbiyal Aliyyil A'la Subhanahu wa ta'ala Subhanal Qaimid Daim Subhanal hayyil qayyum Subhanal hayyil ladzi la yamut Subhanallahil azim wa bihamdihi Subuhun Quddusur Rabbul Malaikati Warruh Subhana Rabbiyal Aliyyil A'la Subhanahu wa ta'ala Subhanal Qaimid Daim Subhanal hayyil qayyum Subhanal hayyil ladzi la yamut Subhanallahil azim wa bihamdihi Subuhun Quddusur Rabbul Malaikati Warruh Subhana Rabbiyal Aliyyil A'la Subhanahu wa ta'ala Subhanal Qaimid Daim Subhanal hayyil qayyum Subhanal hayyil ladzi la yamut Subhanallahil azim wa bihamdihi Subuhun Quddusur Rabbul Malaikati Warruh Subhana Rabbiyal Aliyyil A'la Subhanahu wa ta'ala Subhanal Qaimid Daim Subhanal hayyil qayyum Subhanal hayyil ladzi la yamut Subhanallahil azim wa bihamdihi Subuhun
قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى
سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت
Subhanallahil azim wa bihamdih. Subuhun quddusur rabbul malaikati warruh. Subhana rabbiyal aliyyil a'la. Subhanahu wa ta'ala. Subhanal qaimid daim. Subhanal hayyil qayyum. Subhanal hayyil lazi la yamut. Subhanallahil azim wa bihamdih. Subuhun quddusur rabbul malaikati warruh. Subhana rabbiyal aliyyil a'la. Subhanahu wa ta'ala. Subhanal qaimid daim. Subhanal hayyil qayyum. Subhanal hayyil lazi la yamut. Subhanallahil azim wa bihamdih. Subuhun quddusur rabbul malaikati warruh. Subhana rabbiyal aliyyil a'la. Subhanahu wa ta'ala. Subhanal qaimid daim. Subhanal hayyil qayyum. Subhanal hayyil lazi la yamut. Subhanallahil azim wa bihamdih. Subuhun quddusur rabbul malaikati warruh. Subhana rabbiyal aliyyil a'la. Subhanahu wa ta'ala. Subhanal qaimid daim. Subhanal hayyil qayyum. Subhanal hayyil lazi la yamut. Subhanallahil azim wa bihamdih. Subuhun quddusur rabbul malaikati warruh. Subhana rabbiyal aliyyil a'la. Subhanahu wa ta'ala. Subhanal qaimid daim. Subhanal hayyil qayyum. Subhanal hayyil lazi la yamut. Subhanallahil azim wa bihamdih. Subuhun quddusur rabbul malaikati warruh. Subhana rabbiyal aliyyil a'la. Subhanahu wa ta'ala. Subhanal qaimid daim. Subhanal hayyil qayyum. Subhanal hayyil lazi la yamut. Subhanallahil azim wa bihamdih. Subuhun quddusur rabbul malaikati warruh. Subhana rabbiyal aliyyil a'la. Subhanahu wa ta'ala. Subhanal qaimid daim. Subhanal hayyil qayyum. Subhanal hayyil lazi la yamut. Subhanallahil azim wa bihamdih. Subuhun quddusur rabbul malaikati warruh. Subhana rabbiyal aliyyil a'la. Subhanahu wa ta'ala. Subhanal qaimid daim. Subhanal hayyil qayyum. Subhanal hayyil lazi la yamut. Subhanallahil azim wa bihamdih. Subuhun quddusur rabbul malaikati warruh.
سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم
Subhanal hayyil ladzi la yamut. Subhanallahil azim wa bihamdihi. Subuhun quddusur rabbul malaikati warruh. Subhana rabbiyal aliyyil a'la. Subhanahu wa ta'ala. Subhanal qaimid daim. Subhanal hayyil qayyum. Subhanal hayyil ladzi la yamut. Subhanallahil azim wa bihamdihi. Subuhun quddusur rabbul malaikati warruh. Subhana rabbiyal aliyyil a'la. Subhanahu wa ta'ala. Subhanal qaimid daim. Subhanal hayyil qayyum. Subhanal hayyil ladzi la yamut. Subhanallahil azim wa bihamdihi. Subuhun quddusur rabbul malaikati warruh. Subhana rabbiyal aliyyil a'la. Subhanahu wa ta'ala. Subhanal qaimid daim. Subhanal hayyil qayyum. Subhanal hayyil ladzi la yamut. Subhanallahil azim wa bihamdihi. Subuhun quddusur rabbul malaikati warruh. Subhana rabbiyal aliyyil a'la. Subhanahu wa ta'ala. Subhanal qaimid daim. Subhanal hayyil qayyum. Subhanal hayyil ladzi la yamut. Subhanallahil azim wa bihamdihi. Subuhun quddusur rabbul malaikati warruh. Subhana rabbiyal aliyyil a'la. Subhanahu wa ta'ala. Subhanal qaimid daim. Subhanal hayyil qayyum. Subhanal hayyil ladzi la yamut. Subhanallahil azim wa bihamdihi. Subuhun quddusur rabbul malaikati warruh. Subhana rabbiyal aliyyil a'la. Subhanahu wa ta'ala. Subhanal qaimid daim. Subhanal hayyil qayyum. Subhanal hayyil ladzi la yamut. Subhanallahil azim wa bihamdihi. Subuhun quddusur rabbul malaikati warruh. Subhana rabbiyal aliyyil a'la. Subhanahu wa ta'ala. Subhanal qaimid daim. Subhanal hayyil qayyum. Subhanal hayyil ladzi la yamut. Subhanallahil azim wa bihamdihi. Subuhun quddusur rabbul malaikati warruh. Subhana rabbiyal aliyyil a'la. Subhanahu wa ta'ala. Subhanal qaimid daim. Subhanal hayyil qayyum. Subhanal hayyil ladzi la yamut. Subhanallahil azim wa bihamdihi. Subuhun
قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى
سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده
سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى
سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان ربي العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت
Subhanallahil azim wa bihamdihi Subuhun Quddusur Rabbul Malaikati Warruh Subhana Rabbiyal Aliyyil A'la Subhanahu wa ta'ala Subhanal Qaimid Daim Subhanal Hayyil Qayyum Subhanal Hayyil Lazi la yamut Subhanallahil azim wa bihamdihi Subuhun Quddusur Rabbul Malaikati Warruh Subhana Rabbiyal Aliyyil A'la Subhanahu wa ta'ala Subhanal Qaimid Daim Subhanal Hayyil Qayyum Subhanal Hayyil Lazi la yamut Subhanallahil azim wa bihamdihi Subuhun Quddusur Rabbul Malaikati Warruh Subhana Rabbiyal Aliyyil A'la Subhanahu wa ta'ala Subhanal Qaimid Daim Subhanal Hayyil Qayyum Subhanal Hayyil Lazi la yamut Subhanallahil azim wa bihamdihi Subuhun Quddusur Rabbul Malaikati Warruh Subhana Rabbiyal Aliyyil A'la Subhanahu wa ta'ala Subhanal Qaimid Daim Subhanal Hayyil Qayyum Subhanal Hayyil Lazi la yamut Subhanallahil azim wa bihamdihi Subuhun Quddusur Rabbul Malaikati Warruh Subhana Rabbiyal Aliyyil A'la Subhanahu wa ta'ala Subhanal Qaimid Daim Subhanal Hayyil Qayyum Subhanal Hayyil Lazi la yamut Subhanallahil azim wa bihamdihi Subuhun Quddusur Rabbul Malaikati Warruh Subhana Rabbiyal Aliyyil A'la Subhanahu wa ta'ala Subhanal Qaimid Daim Subhanal Hayyil Qayyum Subhanal Hayyil Lazi la yamut Subhanallahil azim wa bihamdihi Subuhun Quddusur Rabbul Malaikati Warruh Subhana Rabbiyal Aliyyil A'la Subhanahu wa ta'ala Subhanal Qaimid Daim Subhanal Hayyil Qayyum Subhanal Hayyil Lazi la yamut Subhanallahil azim wa bihamdihi Subuhun Quddusur Rabbul Malaikati Warruh Subhana Rabbiyal Aliyyil A'la Subhanahu wa ta'ala